بابا انت ليش ما بتسبح؟ لو بيتعلم سباحة كنت تعلمتها من زمان، راحت علي. تعال شوف، تعال شو بدنا نعمل اليوم؟ أسف ما بدنا رمل. يلا عبر. بتعرف تأخرنا مثل العادة، إن شاء الله ما تكون نسيت لي النظارات مثل هذيك المرة. جبت المفاتيح؟ شو ليش شو منيح، ما في عالم كتير. بتعرف تقلنا بالغدا كتير. منيح، لا قريب ولا بعيد ولا في الوسخ. لك وينك؟ شو ما سامعني؟ شو بتساوي عندك؟ جيب الاغراض وحطهم هون. ليش عم تطلع فيني هيك؟ جاي على بالي اسبح بعيني. انت بشبر مي بتغرق. رح اسبقك مثل العادة. لتكون حطيت لها سكر. شايف حالك كيف صاير؟ عاجبك حالك هيك؟ لك انا اذا صار لي شيء انت شو بده يصير فيك؟ الله يرحم ابوك، راح وترك لي همه. بابا ليك شو هذا؟ كأنه حدا عم يغرق؟ شو ما في حدا يشيله من المي؟
تروح. مشان الله لا تروح. الله يخليك. خلاص لا تروح انت. مشان الله لا تروح. لك لا تروح. انه ما بيعرفوا يسبحوا. شو مفوتهم لجوا على البحر؟ شو مجننهم؟ يلعن ابو الجحش وساعد. شو هالبشر يا؟ انه الواحد ما بيشغل مخه. كل مرة بيفوت واحد غبي. شو هذا؟ ما معقول. مرة بفوت واحد وبيغرق. ليش؟ لأنه بده يتفهمن ويسبح بعيد. لوين رايح؟ ما عم تسمعني؟ لك رجع؟ عامل لك رجع؟ لك وين رايح؟ لك ما عم تسمعني؟ وين رايح؟ لك أنا مين بشني؟ زين بحس؟ مين بشني؟ لك عمل بقى فهمني. أنت بدك تضل معي هون. بدك تضل معي. ما في تروح. بعدين ما بتعرف تسمع. ما بتعرف تسمع. الله يخليك.